مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في هذه الحلقة الجديدة من سلسلة المهارات الناعمة، واللي راح نتناول بها اليوم مهارات إدارة الوقت. بالمقدمة احنا نقول بأنه كلنا يشعر بنقص الوقت في أحيان كثيرة. الناس طبعا لهم أنماط مختلفة في طريقة إدارة الوقت. لكن فما هي العوائق اللي تؤدي إلى أنه ما نقدر ننظم الوقت؟ أول عائق هو عدم وضوح الأهداف، وهذا عدم وضوح يؤدي إلى صعوبة تحقيقه. يعني مثلا نقدر نتخيل أنه إذا واحد دا يرمي شيء وما دا يشوف الهدف، بالتأكيد ما يقدر يصيبه. الجانب الثاني هو أنه الناس ما عندها مهارات تنظيم شخصية، سواء على الصعيد الشخصي أو العائلي أو العمل. أيضا أنه كثير من الناس من الصعوبة أنه يقولون لا أو يرفضون المهام اللي أو طلبات الآخرين اللي تؤدي إلى أنه يعني يلتهون عن تأدية مهامهم الأصلية. أيضا تضييع الوقت عن طريق رد المكالمات التليفونية أو الانغماس بالمجاملة والحديث في أمور اللي ما لها علاقة، بدل من أنه نؤدي مهامنا الملقاة علينا. أيضا التشتيت، أي عمل أشياء عدة في نفس الوقت، وهذا يؤدي إلى تشتيت التركيز وصعوبة إدارة. فكيفية تنظيم الوقت، هناك مجموعة استراتيجيات اللي حنحاول نناقشها بهذا التقديم. الأول هو أنه نحدد معوقات تنظيم الوقت، أنه مثل ما نقول نعرف وندرس لماذا نفشل في تنظيم وقتنا. أيضا تحديد الأهداف، واحدة من الاستراتيجيات تحديد الأهداف هي ما يسمى الأهداف الذكية، السمارت جولز، اللي راح نناقشها في حلقة قادمة. بس هي باختصار تعني أنه الأهداف يجب أن تكون سمارت، أو خلينا نقول أنه تكون ممكن أنه تعرف، ممكن قياسها، أو يمكن الوصول إليها، أو يمكن أنه تحقيقها، ويمكن كذلك أن تكون لها توقيت محدد. طبعا الكل يعرفون بأنه أفضل طريقة خلال التاريخ البشري هي كان استعمال التقويم أو كالندر. الآن تتوفر أشكال عدة من التقاويم على شكل ورقي أو أيضا تعلم قول لا. طبعا ما معنى تعلم قول لا؟ أنه نتخلى عن مبادئي أو أنه ما أحب مساعد الناس، ولكنه بدل من أنه أوعد بتنفيذ أشياء كثيرة ما أقدر أنفذها، من الأفضل أنه أحسن قدرتي على إنجاز المهام في مواعيدها. هناك 3 مبادئ يجب أن نتعلمها على مود نقول لا. هو أنه ما في مقدور الشخص أنه يحقق كل ما يرغب في إداءها. بعدين أنه هناك مهام ممكن تحقيقها لكن لا يمكن تحقيقها في وقت معين، تستغرق وقت طويل، فيمكن من الأفضل أنه أتخلى عنها. وأيضا هناك مهام ما تتناسب مع أهدافي الأساسية، يعني خلينا نقول هي أهداف مهام جانبية أو خارجة عن الموضوع، فالمفروض أنه أنا أتخلي عنها، لأن الوقت اللي راح أقضي بها خلي أركز على تحقيق المهام المطلوبة من عندي.
وهذا أيضا يجب أن يكون بعيد عن التشويش والمقاطعة. يعني مثل ما قلنا التشويش مثلا الآن مع انتشار الجوال، الإنسان دا يقوم كثير من المكالمات اللي قد تكون تشغله عن أداء مهامه، أو أنه ألتهي في مكالمات جانبية وضيع الوقت بدل من أنه أقوم بمهامي المطلوبة. في حياتنا اليومية في أوقات كثيرة إحنا مجبورين ننتظرين، مثلا عند زيارة الطبيب، عند ما ننتظر وسائل النقل، في المطارات، أثناء الرحلات، هاي كلها بعد أنه نحقق مهامنا وننجزها من الضروري أنه يصير عندنا تقليد أنه نحتفل، أما أنه عن طريق ناخذ إجازة أو ناخذ نوع من المكافأة، سواء بالنسبة للشخص نفسه أو بالنسبة للفريق اللي دا يشتغل. في الخلاصة نحب يعني نذكر قصة قصيرة عن أستاذ كان يدرس موضوع تنظيم الوقت، وقام بتجربة بسيطة للطلاب ماله. أحضر وعاء مثل ما نشوف بالصورة، وقام بملئه بمجموعة من الحجارات الكبيرة أو الأحجار الكبيرة، وطلب من الطلاب ماله أنه هل أنه هو مملوء. الطلاب قالوا لا، لأنه في فراغات. قام بعدها بأخذ حصو أصغر وملأ في الإناء، أيضا كان غير مملوء. بعدين أخذ قليل من الرمل وملأ بالإناء، بس بقى فراغ. والطلاب أيضا قسم قالوا أن الإناء مملوء، وقسم قالوا لا، غير مملوء. بعدها قام بأخذ الماء وسكبه بحيث ملأ الإناء، فطبعا الإناء أصبح مملوء. وبعدين سأل الطلاب هل إنه ما هو الهدف من هذه العملية؟ فواحد من الطلاب قال له بأنه العملية تعني أنه حتى أنا لو جدولي اليوم يكون مملوء، دائما في مكان حتى أخذ مهام جديدة. نشكر لكم متابعتكم لهذه الحلقة، ونتأمل من عندكم أنه تشتركون حتى تتابعون دروسنا من قناة التعلم المستمر. ومع السلامة.